السلام عليكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبافضل حال. نسمي بالله، بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مين عشاق الفريك؟ انا مش هحشيه ومش هعمله في اي حشو، ولا حمام ولا فراخ. انا هاكله زي الرز. قطعت بصلايه كبيره بالسكينه عادي، هديها زي تقليبه، شويه زيت ومعلقه سمنه صغيره، وهغسل الفريك كويس قوي اهو. دي كوبايه فريك انا غسلتها ونقعتها حوالي ساعه ساعتين. هنزل بيها بعد ما البصله تتصفر شويه بالفريك. شوحتها كويس فريك بالبصلايه، وبعد كده حطيت له ملح، فلفل، كمون، كزبره ناشفه، مكعب ماجي. غطيته بالميه لاني ما عنديش شوربه اهو. هسيبه يتشرب عادي زي الرز، وهوطي عليه. ملحه مظبوط جدا. ادي الفريك بتاعنا، نوطي عليه ويتفلفل ويستوي ونشوف طبقنا. ده طبق الفريك اللي احنا عملناه مع بعض، ما خدش بالظبط مننا 10 دقايق. بصلايه حمرتها شويه سمنه وشويه زيت، نزلت عليها بالفريك وهو منقوع قد ساعه، شوحته، وبعد كده حطيت له ملح، فلفل، كمون، كزبره ناشفه، مكعب ماجي، شويه ملح. ما تكتريش الملح لان المكعب الماجي مع الكوبايه بيبقى زي ما تقولي كده بيديها الطعم المظبوط. الملح كده حاجه بسيطه بس تشوفي اذا كانت محتاجه او لا. تمام. وبعد كده اول ما حطيت الميه غطيته من على الوش. فريك ما بياخدش ميه كتير لان كده كده بتبقي نقعاه، يعني بيبقى يعتبر مستوي نص تسويه. بتديله بس تغطيه من على الوش، وبعد كده اول ما بتشرب بتوطي عليه. وزي ما انتم شايفين كده اهو، ادي الكوبايه اللي عملناها طلعت طبق. بصوا عامل ازاي، جميل جدا. انا بحبه اكله كده زي الرز. اتفضلوا معانا بقى. ما تنسوش تدعوا لي دعوه من قلبكم، وتشتركوا في القناه وتفعلوا لي الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.